المشكل تاعنا بدا نهار داو le PDG تاعنا للسجن، حبوا يفورسيو علينا وداو عندنا une note، داروا une note هنا، حبوا يفورسيو علينا نرفدوا اللافتات ونقولوا كلنا حداد وتلقوا حداد وكذا، وحنا رفضنا هذا الامر هدايا. ملي رفضنا الامر هدايا les intimidations بداو يحبسوا في الخدامين، بداو la paie ما كاش. ويدخلوا العمال كطرف ثالث انهم يضغطوا على العداله. كاين 5 ولا 6 مطالب، mais اهمها واللي في الوقت الراهن اللي العامل يطلب بها هي la paie تاعو.